Donc الانسان راه مريض وراه عمى من عينيه، ورانا نديرو له في الملمه في التيك توك وكاع، كل خطره، كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم، باش نجمعوا ذاك المبلغ. بها اليوم ال live تاعنا راه طالع. هيا بغينا نغتنموا الفرصة هذه، وانت تاني au cas où انت تبغي تعاوني، ولا اللي عندك تاني يبغي يعاونوا ولا. راه ندير لها abonner. هاو جابي، هاو جابي. وين راكم ترسلوا له الدراهم؟ وين راكم ترسلوا له؟ هو عنده CCP تاعو يعني. تبغي تتصلي به في الخاص، parce que l'opération تاعو جاتو 150 هنا في اسبانيا. هيا راهم يشوفوا كي يلموا له صوالح وكاع باش يديروا opération لهنا، وجزاؤنا عند الله خيرا. هذا هو يا خالد الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام بلال، مرحبا بك. ياكم حمزة كارولين وقديم. لاباس الحمد لله، يلا. سبيطو راحت لي والله ولا فشلت. لا ما تفشل والو بلال، راك مع خاوتك، والله كاع كانوا يهضروا يسقسوا فيا عليك، كاع لهنا كانوا يسقسوا عليك، يا درا بلال شا دار فيها، يا درا بلال شا دار فيها. l'essentiel خاوتي جيت طالب ربي وطالبكم عاونوني بالشي اللي قدرتوا عليه، مانيش طالب حاجة. اي ماشي كاع لا يبعث ليا، مانيش طالب حاجة محال خاوتي. 150 مليون باه نروح اسبانيا، شوف ضوء، شوف الوالد، نشوف والديا، شوفوا جوزين كيما نتوما هكا. راني باغي نقضي صوالحي وحدي كيما هكا، نروح الجامعة نصلي، ندخل نصلي وحدي، نشوف شاني لابس، نشوف وجهي في المراية، ندير عيطة صوالح، عيطة صوالح راهم في قلبي. اي حاجة دوك راني نبغي نديرها والله راني نحشم، راني نعيي مروان معايا خويا هو بعيد عليا يسوفري باه يحق ليا. والله ما قدرت يا خاوتي، وجيت طالبكم كل ما يحقليش الموصل العظم، والله ما نجيش هنايا نفرغ لكم قلبي خاوتي، راني نفرغ في قلبي، مانيش نشتكي لكم، نفرغ لكم في قلبي. راكم عزاز عليا وراكم خاوتي وراكم واقفين معايا وكفاش، الله يبارك. كيما بديتوها كملوها خاوتي، راني بين يديكم وراي عندكم خاوتي دروك يدي فوق راسي. الله يبعثوا لك الناس ما قلبك نسينك ما شاء الله. كاع الناس اللي بغات ترسل لي انايا تدخل عند بلال ترسل، ولا بغات غير حاجة عطينا ال CCP تاعو خويا. انا فين ما تبعثوا لي شبعتوا عندكم بلال. مين ارسلها في ال privé، تدخلي عند بلال فراشة ارسلي لها في ال privé، ولا عطيني ال CCP تاعك وعاونوه. قال لي بيرسلو كاش حاجة في ال CCP، ولا باش يرسلوا حاجة تدخلوا عند خونا في ال privé نهضروا معاه يرسل لكم ال CCP، وان شاء الله كما يقول لك في اقرب وقت ندير نحلوا هذا المشكل كما حلينا المشكل تاع زينب. هذا راه والو كاع، راه في 150 مليون ماشي كاع حاجة كاع. كاين 150 مليون راه يخسرها غير لبسه، ولا يخسرها يروح حاشاكم الخبر. بارطاجوا ال live وكبسوا، بارطاجوا ال live خاوتي، بي بارطاجيو راه يعاون. جزاكم الله خيرا. كاع اللي راهم يبعثوا لك، كاع اللي راهم يبعثوا لك كثر خيركم ما شاء الله، والله يجعل في ميزان الحسنات، والله يقضي صوالحكم ما شاء الله. عندكم دخلوا عندي خاوتي، لما يسقسوا على ال CCP يدخلوا عنده يديروا له abonner، ال CCP تاعو راه في ال compte تاعو، دخلوا ال compte تاعو. عندك بلا عندك IBAN، عندك IBAN تاع فرنسا، كاش واحد راه قادر لك IBAN تاع فرنسا؟ IBAN لازم نفتحوا له IBAN، لازم نفتحوا له IBAN. صح شوف انا ما على باليش هذه، ما تقول لي بين نرسلو، ما انا الا باش نعطيك IBAN تاعي، بصح الا sûr، parce que من بعد هو يجي يسقسيني يقول لي خا ديروا est-ce que هذيك رسلت لك، ولا نقولوا باللي لا ما رسلتليش، ولا نبداو في المشاوشه. الا ما ترسلي انا نرسل. هذه نعرفوا بلي كاين الوعود الكاذبة وكاين ساريانا، مانيش عليها هي. عندك ال PayPal ثاني قاديرو؟ ولفناها ولاش نخليها. ابعث لي PayPal تاعك دروك نبعث لك. ابعث لك كارولين. الله يحفظك كارولين، ميرسي. ما عنديش numéro تاعك، عندي انستغرام تاعك. دقيقة قارا نكتب لك هنايا. بلال كاش ما لايمولك اليوم شوية؟ عندي 25 مليون و800. كاش واحد يضرب جهتكم اليوم ما يربحش. الحمد لله، الحمد لله يا ربي، الحمد لله، لا كثر خيرهم. بقيت لك 125 مليون. يعطيك الصحة هذيك هي. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. والله بها خير. donc طلعت السفينة تاعنا ما تحبش ان شاء الله الى المحطة. غادي نابونيك ولا نرسل لك، نرسل اختي دروك، نرسل لك message. و demain نرسلك ال numéro تاعي، و demain ان شاء الله بربي رسلي لي. ابعث لي message في كي يسموه لا في التيك توك. الله ان شاء الله يا رب، ان شاء الله باش يعاونوني خوتي يدعوا لي. ما عنديش تليفون زوج، ما عنديش تليفون زوج. دوك نرسل لك كاش نرسلك في انستغرام، ما نرسلك في التيك توك، ما عنديش تليفون زوج باش تدخل التيك توك. معليش باش تسينيال ال live. اللي باغي يشوف الورق خوتي ندير فيديو ونبارطاجي، ما كاين حتى مشكل. فاكسوهم له كاع ونفاكسيهم له كاع، يبعث لي يخلي لي message. الله يحفظكم. واه راهم يقولوا كارو يرو يلعب فيها، اودي ربي يكيلك اودي روح عيش نهار برك معاها. ادي اسمع والله غير حسبي الله ونعم الوكيل. اي كارولين هي ما تقراوش كاع les commentaires هذوك، ما تقراوش كارولين، يخلي يكتبوا لها على روحها. ما نقراش انا اخر حاجة نهتم بها هي التعاليق. انا قارع القادر يبعث لي ادي روح عيش غير ساعة سلف لك غير ساعة اللي بغيتها. ادعي لي غير لبنياتي فقط. الله يخليهم لك ان شاء الله يا كارولين، والله يتربوا في عزك ان شاء الله يا عزيزه. يا ربي ان شاء الله. ان شاء الله. والله العلي العظيم كاينه حاجة تنقال، الصدقة ترفع عليك الاذى، ما على باليش واش يكون جاي طايح عليك. تصدقي ماشي شرط الدراهم، اي حاجة في الدنيا والله العلي العظيم الصدقة تمنع اي شيء يكون جاي في طريقك، ويا لو كان دورو واحد، ويا لو كان كاس قهوة، ويا لو كان خبزه تاع كسره. الصدقة تمنع غضب الله. صح. اي حاجة تمدها خايا خاوتي تسيبوها قدك. اي PayPal نسلك ال numéro compte ولا نسلك numéro التليفون ولا نسلك الايميل تاعك اللي تخدم اللي حل به ال PayPal. صح. هيا هذاك مكان، هذا مكان غير الايميل تاعك نبعث لك. البنات وقفوا عندي الدعم، روحوا الدعم هو البنات، ما كاش اللي يرسل لي انايا اي حاجة. اي واحد راه باغي يرسل لي حاجة يروح يرسلها عند بلال. كثر خير وان شاء الله يسيبها قدام. واصل ما سيد مورا احنا حاضر. شو قال لك؟ اوه بعث الله يعطيك الخير، بارك الله فيك يا رب. بعث الوقايف. شو هذا الحي اللي بعث؟ كارولين قال لك واحد راه هناك يكتب لي، قال لي au cas où plus de 200 اورو، قال لي ça sera suspendu، يسسبوندو لك فوق 200 اورو، يدوها هما يدوها au cas où. دير حسابك. صح. الله يحفظكم كاع انكم تبحثوا، اللي بعث اي حاجة ميرسي عليه. بعد نفتحوا له هنايا هذيك المرة زعما نفتحوها هذيك الاخت اللي كنا نعاونوا فيها تاع الشلف، هذيك كيسموها زينب، هذه اللي قلت لنا عليها ذاك بايسيره ولا كيفاش قلت لنا كيفاش يسموها خديرو؟ PayPal. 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 Non ماشي PayPal. نفتحوا له compte. ماني جات لها abonné، درت لك abonné والزين compte. Non ماشي PayPal، non ماشي PayPal. ابني ديال كي حاسبه. Oui IBAN، IBAN voilà IBAN. IBAN هذا كيف فتحوا حمزة؟ والله ما بعد شخصي بالك قال لك ذاك ال IBAN مليح، زعما نفتحوا هذيك المرة، زعما نفتحوا هنايا ما كنا الاخت زينب هذيك. شوف كي دير الله، غير شوف كي دير خويا. ان شاء الله ان شاء الله غادي تشوف numéro compte ما يحلولوش حمزة، numéro compte فرنسا مالك numéro compte يحلو غير اللي عندهم كواغط صوالح وكاع. كاين شي واحد عندك كواغط تفتح له IBAN ما تروح في البنكه، ما يديرش واحد يفتح IBAN يدخلوا الدراهم عنده في اسمه في صوالح وكاع. PayPal فاني مليح، PayPal فاني مليح، معليش لازم نديروا ال PayPal فاني مليح. Parce que كان تدخل quantité كبيرة حمزة يحاسبوا les banques يحاسبوا كان تدخل quantité. Cagnotte، ايه وقيلا cagnotte، واه اللي كانوا يقولوا عليها cagnotte. Une cagnotte، واه une cagnotte. اه والله غير cagnotte كانوا يقولوا لنا عليه، واه cagnotte هذا قال لك مليح. واه. كارولين راهي حاطاتك قدامها في الانستغرام واش تفتش عليك. لا راني نخدم في راني نرسل. والله وكاع راهم يدعوا لك هنا يا كارولين، والله قال لك كارولين مرأة فحلة ما شاء الله، والله الله يحفظهم. والله كارولين بنت بلادنا ورانا متعاونين وكل شيء جايز، كل حياة تفوت والله، كل حياة فايتة. كامي نال الشيطان، كامي نال الشيطان اختي. صاي واش وصلتني هي؟ ربي يخلصك وربي يحفظك وربي يجعلها في ميزان حسناتك ان شاء الله. ان شاء الله. قول له بلال حل PayPal خير، ما تحلش IBAN. IBAN لازم الواحد يقعد ويعمر النوامر ولا غلط في numéro يروحوا لكاش واحد خلاف. حل PayPal ب email باش واحد في اوروبا يحله لك ب carte Visa. شوف انا قاعدة هنا بالخف وصلاتو. والله ما شاء الله، والله ما شاء الله العلم خير من البنك. PayPal هو راه ال meilleur عندنا هنا في اوروبا. واه 070 ميرسي، بارك الله فيك، الله يحفظك. كابريسيو دوك نرسلك اختي، دوك نرسلك. راني abonné تك كابريسيو، دوك نرسلك. قولوا حي. شو الايميل تاعي اللي حاب PayPal غادي نكتبه لكم لهنا، دوك نكتبه لك. Épinglé ولا انا ثاني ذاك نكتبه هون épinglé عندي. Épinglé دوك وين نكتبه هنا. يكتبوا commentaire؟ راهم يبهدلوا les cadeaux هذو، هو راه يخرجهم، راه يستفاد منهم، الله يبارك ما شاء الله. او يعاونوا les cadeaux، c'est normal. مين تكتبوا commentaire؟ ما كاش تحت مين نكتب commentaire. ديري درك على وحده وديري répondre عليها، ديري درك على وحده غادي تبي répondre هكا اجابه عليها وتي épingler تما. وانا بلال ان شاء الله باذن الله خويا. ان شاء ان شاء الله الله ان شاء الله بربي بربي 20 وبكم إن دور، شاء الله. اسمعني 20 دورو التالية اللي سوات توصلك، ديرها مليح في c'est بالك. Normal عاودي، c'est normal شكون اللي يطمع فيه مسكين. 20 دورو التالية اللي يرسلوها لي راني نسالها لخويا. الله يحفظك العزيز، الله يعطيك ما تمنى ان شاء الله، والله يقدرك. يستر قابيل. الحمد لله يا ربي، زعما نسيو نعاونوك le maximum possible، نسيو نعاونوك وعلى الله. هو ربي هو اللي غادي يرسلك الصواع، الا كانت مكتوبة لك ربي غادي يرسلك، وحنا غير سبب. بارك الله فيكم، الله يحفظكم كاع اللي دار له geste، اللي دعا له لكم كاع، بارك الله فيكم، الله يحفظكم. سميرة دوك ن commenter لك هاوالي. Parce que علاه تاع مساكين تاع البلاد انا حاسنين نعاونهم، راك فاهم، بصح حنا ماذا بينا تاع الغربة لهنايا يعاونوهم، parce que حنا communauté انا وحمزة يتفرجوا علينا بزاف ناس في الغربة، 50 اورو ولا 60 اورو ولا ما normal، على بالنا بلي ما غاديش يموتوا بالاخر، ولا كل واحد يدير 50 اورو ولا بالخوف لا يمولاه، على بالنا في البلاد مساكين الله غالب عليهم وصوالح وكاع، بصح نتوما لكم الجالية لهنا في الغربة غير 50 اورو مليون ولا 100 اورو زوج ملايين ولا لا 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 خوتي ما كان لا شعطوط لهم يحزنون، حنا تاني نطيقو، حنا تاني نطيقو، رانا راه عندنا القدرة تاع الناس تاع ربي سبحانه، شعطوط عليها جا مرحبا به فوق الراس والعين، بصح ما نضلوش خوتي حنا ساكتين ونتبعو في الناس، alors que حنا بالك حنا تاني نطيقو، حنا نقالو غير الناس وين يطلعونا عندهم، وحنا نقعدو ساكتين على رواحنا، لا حنا نديرو en même temps نزيدو ندبرو مع الناس. خير فاتي. امين الربلة، الله يحفظك خويا العزيز. كاع اللي راه يبعث له حاجة الله يحفظك. اي واحد الله يحفظكم خويا. كوني اذا عندك PayPal سلي في ال PayPal خير. اولي كيما دارت كارولين دروك 5 دقائق رسلت. انا راني commenté بصح كي نجي épingler ما عرفتش وين يروح. انا تاني والله ما عرفت كي épingler، والله ما عرفت كي épingler. كيفاش تيبانغلوه؟ انا والله ما نعرف كي épingler commentaire. انا والله مضاري ال admin، مضاري ال admin هو اللي épinglé. صاير راني لقيت طريقه ذكية بذكاء. راني commenté. واه جولة، واه دير جولة دير بذكاء. كارولين كيفاش كاع انا ربي عطيني الذكاء هاري ونهضر جولة غبية. مالك وانا جولة. قال لك راكم جولة، قال لك راكم جولة، وقيلا ما تقدرش تكون كي يكونوا جولة. لا كي ما تقدرش ت commenter. بالك كي تخلص الجولة. راني عندي Bizum، عندي Bizum بوطيه، عندي Bizum، هو بوطيه Bizum، دوك نزلك Bizum. انا ربعه، وقال كي تكون وحدك تقدر ت épingler وت commenter. الله يعطيك الخير. هذا هو ال Bizum. السلام، صحة عيدك يا راك. اللهم امين. جبت لنا العيد. هاو انت قارع نصغرها التصويره. كنيه يكون واحد. السلام عليكم. صحة عيدك يا ربي، كل عام وانت بخير. قبل العام الجاي. ان شاء الله يا ربي نعاونو خونا. الحاج ديدو راه بعد لا صحة عيدك. كارولين صمتي بعدك صمتي وراك معيدة وحنا لا خبرنا. عاود اسكت، خلينا نقبضوا الراجل. انت اسكت. خلاص انت بدي راه يضحك. يا راهي تجيني صغيرة، كيفاش نكبرها التصويره؟ ديرها، عاودي ديرها capture d'écran وخريها هكا، ديرها capture d'écran شغل زوميها وديرها capture d'écran. قارع شو داك نرسلها كبيرة هذه المرة. نتعاونوا كاع ان شاء الله. قارعوا داك نطلعها لكم. هيا خاوتي، هيا قدرتو خاوتي بارطاجوا لنا ال live. سبع هادو سبع درهم كاس. قلت ما طيحتي épinglé في الصحاب باغبي صح، هذا هو اللي نعرف والله ما على بالي. ايش ت épingler بس رانا اربعة. ها راهي شوف كيفاش راهي تطلع، هاي تطلع copier. لازم تطلع copier coller. ايوا اش هذه copier coller؟ لا زومي غير الكتبة اش كتبت لك وطلع وديريها زوميها وديرها capture d'écran. زوميت. الارباس ميرسي، الارباس ميرسي العزيز الغالي الارباس. ها شوف كي زوميت، شوف كيف تطلع. هاي كبيرة. كبيسو ولا تحبيسو؟ خاوتي اللي تعرفوا يعاونوا كاع طاقوا خاوتي كاع روحوا عنده. الله يحفظكم وجزاكم الله خيرا. خديرو رقد. لا ولي كفاية اللي قلت لك ما خاصني. ها؟ راح كاش ما ياكل. او جا جيت هنا، جيت هنا اللي بين طلعت تصويره وتقرا رقد. هولي ها. هذا هو كيفاش خدمتها؟ مرحبا. خدمتها normal، مش عارف فاتي ما جاتكش. قال لك تحوسوا على الايميل باش ترسلوا في ال PayPal. يا صبري ديرها كيما هولي ها. ورا الايميل. هولي k.birai@hotmail.com. كبرها شوية، كبرها شوية. كبرها دروب ما انا بالي كبرها انا. هذه هي المشكلة. قول الفانكي يعاونوا، فانكي ما راحش للمالديف. ميزان حسناتك ان شاء الله، الله يسترك. هي 58 ولاية كاع كاينه خاوه خاوه هنايا غادر مغاربة. الله يبارك. البارح واحدة مغربية عطات البلا زوج اسبوع ما شاء الله. ربي يحفظهم خاوتنا ويوقفوا معنا ونوقفوا معاهم، حنا فاني مضارين نوقفوا معاهم. خاوتنا normal كاع، ربي يخلصهم والله، ربي يخلصهم ان شاء الله. والله خلعت البارح. التليفون مقود التليفون. قال لك لو كان البارح اللي بلال اللي تركاتو 30% يديها مول ال live، هذيك اللي اثرت على بلال البارح، راحت له 31 مليون البارح في ضربه، ماهيش خدمه. 45 وقسم على 3. لا لا، لازم دير live وحدك بلال، ولا كيما هكذا في الجوله، ولا live وحدك ولا في الجوله، parce que كي تطلع عند واحد في ال guest وحدك ولا في الجوله، parce que كي تطلع عند واحد في ال guest مول ال live يدي معاك 30%، يدي اكثر منك واقيلا كاع. دروك حمزه ما تقدرش تقول له ما يزيد، راه داير فيك مزية وتزيد تقول له. معليش كمل مزيتو، معليش، بالك هو ما كانش عارف بلي يدي 30%، بالك فهموا، اما نقول له كان عارف. معليش انا فاهمه شي هذيك تاع 30%. بغاوش ولا كاع انا في ال live. هو كان طالع عند واحد في live، كانوا يبحثوا في كادوات البلال، بصح الكادوات مول ال live يدي منهم 30%، يلحقوا ناقصين البلال. كان طالع معاه تحدي ولا طالع معاه؟ لا مش تحدي، طالع guest بلال، مش live، بلال ما كانش live. صح. صبروا صبروا صبروا، شلولي يا امير، شلولي، صبروا صبروا، الله يحفظك. ربي يحفظكم البنات، ربي يجعلها في ميزان حسناتكم ان شاء الله يا ربي. ربي يرفع عليكم الاذى ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله ان شاء الله. اي واحد بعث لا بغى اورو واحد، شكرا لكم، شكرا، ربي يجعلها في ميزان حسناتكم ان شاء الله يا ربي، يرفع عليكم الاذى من الطريق. رجع لك الفوتو خديرو، رجع لك الفوتو تاع الايميل. هكا ال PayPal خير من ال CCP. انا واحدة من الناس نعجز نجيب الميكرو وال CCP ونقول بالحرف، PayPal direct. واحدة اسمها سميره، واحدة اسمها لطيفة. البنات شكرا. الله يحفظكم خاوتي اللي تبحثوا لي قدير، الله يحفظك حمزه، قال لي وقفوا معايا. شنو الفاتي؟ الحمد لله اللي ربي مسخر لي عباد زينين كيما نتوما. فرح عيدة كاع، بارك الله فيكم، الله يجعلها في ميزان حسناتكم. اللي يقدر البنات يعاون ولو كان شي قليل. كابريسيوز هوالي يعني اذا نسيتهولك. أربعة. غادي نقلع على الجوله، غير دقيقه، غير دقيقه، باش épingler، parce que فامي الناس راهم يبغوا يشوفوا ال PayPal بزاف، راهم لهنايا. معليش، دير اللي تعرفها، تعرفها اخويا. اني شو الجولة حمزه، اني لها. قاعد شنو ندخل عندي ثاني نطلع ال PayPal تاعك. هي بروح، باقي لها 20 secondes، هي روح. وين commenter؟ وين وليدي؟ زين. شيخ غربية. وحده اسمها فيروز راهي رسلت لك ثاني دروك. امير الله يبارك. ما شاء الله. هوالي غادي épingler دروك. قاعد تشوفي دروك لا نقدر. هوالي راني مكومونتي بصح ما عرفتش كاين. حي. حي كارولين. ها شوف انا كيفاش تخرج عندي، ها قارا نعاود ندير screenshot. إيه. قول له شحال باش الناس تزيد. كاين اللي رسلت 50، كاين اللي رسلت 10، كاين اللي رسلت 50 وحده اخرى. اني لاحق 25 مليون و800. دروك يخرجوا من PayPal يدوا معاك، وقيلا يدوا معاك 2 اورو ولا 1 اورو. حاجة قليله، PayPal يدي حاجة قليله. يدي 1 اورو ولا 2 اورو يدوها معاك، صافي. يقول 50 49، قول راه كاينه واحد 160 اورو هكا. اي مليح، كيف الخير، زيد زيد دير épingler لهم. واحد 160 اورو راهي كاين. هذا هو البنات، انا طلعته. هو اللي طلعته. هذا هو البنات compte PayPal، الله يجعلها في ميزان حسناتكم البنات، يا لو كان حاجة قليله. ماناش نطلبوا منكم ترسلوا بالالوفات ولا بالملايير باش يبان اسمكم في ال live، ولكن صدقه عليك جارية قبل ما ترقدي وتغمضي عينيك. اللي بيرسل لي في ال PayPal هو اللي هذا عند قدير البنات، هذا هو عند قدير، tout de suite توصله. ديروا اللي تبغي غدوه، اللي تبغي دروك، معليش ديروا capture ودوك تلاوي الاخرو. ديروا capture البنات. انا وخرت لكم كامل. اوه الله يبارك هادي. او ربي حياة، وهادي حياة هزتك 200 اورو والله العظيم. خلصها. الله يعطيك ما تمنى حياة. شكرا الاخت حياة. والله جا صدقة مقبولة. كاين الخير ان شاء الله، كاين الخير، مازال كاين الخير ان شاء الله. قولي له كيفاش نبعث من كندا خويا محمد. تدخل ال compte PayPal تاعك، تكتب هذا الايميل direct، بعد تحط الرقم اللي حاب ترسله، تكليكي ارسال، يدخل عنده هو غادي كامل يبعثهم له، ويخرجهم ان شاء الله بربي في الجزائر. انا نعرف انسان في الجزائر، انت تبعث له دراهمك في ال PayPal، هو يمدهم لك دينار، يمدهم لك تصراف تاع الاورو تاع برا تاع الساحة، ما يمدلكش تصراف تاع البنكه، ما يديش معاك النص. تحب انا نتواصل مع الانسان نعطي لك ال numéro تاعه. شيماء الله يحفظك شيماء، باش دراهمك يخرجهم لك على الدور التالي، يعطيهم لك محسوبين direct. كل يوم نقفلو غير 500 اورو ولا 1000 اورو ان شاء الله على ربي ان شاء الله. ونقفلو غير 500 ولا 1000، رانا نقولوا رانا في 500 اورو ندورو، رانا في 460 هكا ولا. الله يحفظك محمد عطابي، الله يحفظك، رسلك 20 اورو هذا ثاني. الله يحفظك محمد، الله يجعل صدقه مقبولة. هذوك شوف يرسلوك cadeau parce que هما يرسلوك يدوك دراهمك ديك، ما يدو معاك لا 30% لا 70%، دراهمك تديهم كاع. جميع واحد راه يبعث خوتي، الله يحفظه والله يجعل صدقه مقبولة. خوتي والله من كل قلبي انا راني شغل راني كثر من بلال، انا والله راني كثر من بلال زعما ما شاء الله، الله يبارك قسما بالله العلي، كلي رسلتهم لي انا قسما بالله شغل ما والله لا والله كما يقول راكم انسان الناس، والله اكرمكم الله، والله ما كنت قارع انا كاع هكا والناس ترسل وصوالح وكاع، والله لا راني الله يسلم، والله يسلم، كاين الخير في هذه الامة، كاين الخير في هذا الشعب، انا ما يكفيش ان شاء الله. ان شاء الله مولانا الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك لن ينقطع الخير في امتي، مازال كاين الناس الخير، مازال كاين الرجال وبنات الفاميليا، الحمد لله يا رب، الله يقدرنا ان شاء الله. عمر الله يحفظك رسلك ثاني 20 اورو. كان اللي ما يعرفش يبعثها عاود لهم الطريقة تاع البحث. محمد زاد رسلك 80 اورو. ربي يخلصك، ربي يخلصوا ان شاء الله. وري لهم كان اللي ما يعرفش غديروا، وري لهم الطريقة تاع البحث كيف يديروا. لا ما توريش ال PayPal في ال live، ماشي ال PayPal كيف يديروا، واحد راه يكتب لك ما عرفتش نبعث، ما عرفتش نبعث. واحد رسل لك 20 اورو، شيماء زاد رسلت لك 20 اورو. الرب الله يحفظك شيماء، ميرسي عليك اختي العزيزة. كيما تبرح غديروا، راه كيما تبرح حتى توسع. واحد رسل او 153 اورو. ربي يخلصك لويزا، الله يحفظك لويزا، الله يحفظك ان شاء الله، ربي يخلصك. كارولين حابة نبعث 500 دولار، تدخلي ال PayPal، ال compte تاعك PayPal، تبغي تفيرسي من البنكه تاعك لل PayPal ولا عندك دراهم واجدين في ال PayPal، كتبي هذا الايميل في ال PayPal وبحثيهم عند قديرو PayPal حبيبتي، تم يوصلوه، انت تبحثي live يوصلوه، هذاك قديرو يقول اسمك. استغفر الله يا رب. قول قول نبعث لكم باش تشوفوا الاسم. انا دوك نسال IBAN تاعي في ال privé نرسلو لك، parce que IBAN c'est numéro secret. والله ما نعرف كيف يديروا. كارولين قولي لهم كيف يديروا، والله قولي لهم كيف يديروا باش يدخلوا. وحده سموه ديفا رسل لك 100 اورو، وحده رسلت لك 10 اورو. محمد هذا محمد الله يبارك لك كثرهم عليك خويا، والله ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله الله محمد، الله يحفظكم كاع خاوتي، ميرسي عليكم، الله يعطيكم ما تمناو ان شاء الله. وريهم الطريقة كيف يديروا، الطريقة كاوي عاد يشرح الطريقة غير بشوية، اشرح الطريقة كيفاش. شوفوا PayPal، كاع راه عندكم، انا نهضر على الناس اللي في اوروبا، راه عندكم PayPal، كان اللي ما يعرفش يخدم به. تدخلي لل PayPal، كي تدخلي لل PayPal الحاجة الاولى اللي تخرج لك في ال PayPal هي هذه الكلمة تاع send. قارعوا تشوفوا الحاجة الاولى اللي تخرج لك في ال PayPal هذه الكلمة تاع send، ارسال. هذه تكليكي عليها، كي تكليكي على send تختاري تكتبي الايميل. كي تكليكي على send هنايا تكتبي الايميل، كي تكتبي الايميل تجيك هذه الصفحة. هذا مكان. صايبي. سهلة كي تدخلي غادي تشوفي ثم طريقه سهلة. ان شاء الله تكونوا فهمتوا الدرس تاع الاستاذة كارولين. درس سهل. لا يجعل ميزان حسنات. حمزة. كاين اللي موش عارف l'histoire تاعي، نعاود نقولها لهم خاوتي. انا معليش احكي لهم احكي. انا بلال مشلف في عمري 27 سنة، طاكاني السكر في عيني، راه l'année 2018 داير 4 عمليات انا في الجزائر وما نجحوليش. كي شفت بروفيسور في حيدرة قال لي العملية تاعك ناجحة في اسبانيا، قال لي هذه اللي صرا هذه في 2022 عندها عام وشهر، قال لي هذه نجحة 50% 40%. دروك مانيش عارف، دروك بالك راحت لي راهي كل يوم تطرطق لي، تطرطق العروقه من داخل نحس بها تطرطق. هذه اليمنى مازالت فيها خير، فيها امل، وواحد اخي من مكاش. دروك درت فيزا، درت demande visa على اسبانيا وعلى فرنسا ما عطاونيش. عاود كي contactيت l'hôpital تاع برشلونة قالوا لي طلبوا لي 150 مليون، وانا انسان زوالي ما عنديش يا خاوتي، راني طالب منكم تعاونوني. لا نشوف وجههم ما برك، والله ماني باغي حاجة، نشوف وجههم ونشوف ضو ربي ونقضي صوالحي وحدي. راني مضرر، انا مانيش مضرر كيما ماما. غادي ندخل لكم شحال لا يمنالو في 5 دقائق، شحال لا يمنالو في 5 دقائق. ندخل لكم شحال لا يمنالو في قديروا راك بعيد. ربي يحفظها فاطمة، قال لك فاطمة زادتك 200 اورو، وقال لك راك ندخل نشوف شحال رانا لا يمنالك. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله الله يحفظك فاطمة، اجل صدقه مقبولة اختي، راكي رابحه دنيا واخره. ميزان حسنات. هذا نصيبو بالصدقة خاوتي. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله اي واحد ان شاء الله بربي راه في ضيقه، ان شاء الله بربي تفرج عليه ولو كان بصدقه صغيرة. انا وحده ما عنديش عائلة، وما عندي الام اللي تدعي لي، ما عندي الخالة اللي تدعي لي، ما عندي الجدة اللي تدعي لي، بصح والله العلي العظيم وراس هذوك الذريات اللي راهم راقدين كل شهر عندي صدقه نخرجها. هذا الفترة جات من مكتوب بلال. الحمد لله. والله يا كارولين راكي مريحه. ان شاء الله يا ربي. شحال انا ملايمين، غادي نحط لكم تصويره شحال انا ملايمين، وزاد واحد وكسرك 50 اورو ثاني ديما. الله يحفظك. صح، الله يحفظك ان شاء الله، يجعل صدقه مقبولة ان شاء الله. كارولين قولي له قالت لك نبعث لك في الويسترن يونيون. هضري مع قدير حبيبتي، روحي عند قدير وهضري معاه. ويسترن يونيون يحسبوا لك كيما تاع البنكه. ويسترن يونيون يحسبوا له على سومه البنكه. صبروا صبروا. ربي يفرحكم ان شاء الله، كاع كيما راكم فرحتوه كاع ربي يفرحكم ان شاء الله. يعطيك الصحة حمزة، والله قلعت علي من فمي خويا، كيما فرحتوني الله يفرحكم. والله كارولين، والله كارولين ربحت علينا اليوم، كارولين ربحت علينا. هادي يا كارولين الله يشد لك الدريرية ان شاء الله، تكبري وتسيبي العقبة ان شاء الله يا ربي، وما عينيا يا ربي الله يخليهم ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. هذا ما تسيبي قدامنا، هذا ما تسيبي قدامنا غير الصدقة خاوتي. الواحد ما يدي معاه والو، يدي غير في عايلو الصدقة. الله يبارك. شحال 952. الله يبارك. الله يبارك فيكم خاوتي. انا قريب. الله يبارك ما شاء الله. انا قفلنا المير سعاد، الله يحفظك، انا قفلنا المير، انا قفلنا المير. الله يبارك. هاي قريب يلحق 25 مليون، صور الساعة 25 ودوك جا صور عندنا 25. ربي يخلصهم كاع، والله ربي يخلصهم. راهي في 50 مليون تبقى له 100 مليون ومازال الناس يزيدوا. هذه قالت لك فاطمة، قالت لك ادعي لي حكيم الله يحفظك، الله يعطيك ما اتمنى ان شاء الله يا حكيم، الله يقدرك. قالت لك ادعي لي ma belle-mère اللي هي عجوزتها، قالت لها غير كيما دايها بالرحمة. الله يرحمها، الله يرحمها ويوسع عليها ويجعلها من اهل الجنة ان شاء الله. الله يرحمها، الله يجعل في الجنة، الله يجعل ربي يوسع عليها قبرها ويثبتها وينقيها من كاع الخطايا ويغفر لها ان شاء الله. ان شاء الله. كارولين، شوفوا كارولين كيف حنينه. كارولين ما تبيش، سمحي لي كارولين. والله ربي يفرحكم، والله ما كنت حاسبه كي من هكا ويا. لا الحمد لله الشعب الجزائري فيه الرحمة. الله يحفظك متردي. كاع هذوك المعايير وكاع هذاك الشيء، وشوفي درنا نداء صغير ما شاء الله. والله العظيم الحمد لله يا ربي، والله الحمد لله. كارولين انتم كاع راه مسخركم ربي ليا ربي سبحانه يبغيكم. نقول كي نصلي نقول يا ربي سخر العباد اللي تبغيهم ويبغوك. الحمد لله راه مسخركم ليا الدنيا وما فيها. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. في ال privé IBAN نسلكم في ال privé ان شاء الله باذن الله، IBAN نسلكم في ال privé. هاي وصلتني 30 اورو من عند 30 اورو 10 اورو. الحمد لله الحمد لله. غادي عندي وكالة سياحية يقولوا انا نخدم لك كل شيء، عندي وكالة سياحية قال لك كل شيء نخدم لك باطل من عندي، هو اللي يسلك 10 اورو. 10 اورو غير يرسل ويعاود، الناس بغي يرسلوا ويعاودوا ما شاء الله. والله الله يبارك، والله ان شاء الله جعل مزيان. لا كاين الخير في الشعب، والله لا كاين الخير، والله يا الشعب تاعنا لا فيه الخير. وغي واعدين نتنارفاو وندابزو ومصارين في كل شيء ندابزو ونخطو على بعضنا بعض، بصح والله لا نوقفوا كي تكون في الشدة، والله لا نصابوا، الواحد ما يكذبش. صح تاع ربي ينقال. كل يوم ان شاء الله بربي هكا الناس ما يرسلوا، والله الناس ما يرسلوا. لا بلال بروحو محبوب، بلال بروحو جاي خفيف على القلب، والله لا كاع يسقسوا عليه. والله ما تبكيش بلال، ما تبكيش ما تبكيش. الله يسمحوا لي حمزة خويا، الحمد لله الله يسلمكم في كتافي والحمد لله يا ربي. ربي يبارك في ولادك ان شاء الله، ربي يبارك في ولادك ان شاء الله، والله ربي يبارك في ولادك، ربي يجعلهم في ميزان حسناتكم ان شاء الله يا ربي، وربي يغنيكم ان شاء الله يا ربي. كما تسلو اي انسان يرسل دورو، يرسل انور، يرسل دوس. عاود رجع ال PayPal خديرو، عاود رجع ال PayPal، عاود رجع ال PayPal. هاي راه عند خدير، راه عند كارولين خويا العزيز، راه عند كارولين. هذا هو ال PayPal، ها وينه نقفلو غير 1500 ولا 2000. حنا كنا نقفلو غير 400 ولاد في ال 1000. دروك غادي 5 دقائق ثاني قسما بالله العلي العظيم نقفلو 1000 واحدة اخرى، تولي باقيت له مش عارف، تولي باقيت له النص، تولي باقيت له 70 مليون ولا 80 مليون. خوتي العزاز كاع اللي راهم معانا ما عندوش الدراهم ولا معليش، راه معانا يعاوننا بال partage. خوتي عاوننا بال partage با قدرتو. ديروا capture vidéo، ديروا مادام فيه هكا الاخر، ديروا capture، ديروا الاخر partage باش الناس يعرفوا ال PayPal، باش نرسلوهم direct، نرسلوهم ان شاء الله. كل ما نليموا هذيك 100 نرسلوها له. وكارولين تعطيني ال numéro تاع السيد هذاك اللي خرجهم نيشان. كارولين تعطيني ال numéro تاع نيشان وانا نرسلهم له. ويعيطوني. ارسل لي IBAN. شوفوا كاع الجميع اللي حوس ال IBAN نرسلوه في ال privé، parce que IBAN ما نقدرش نطلعه لهنا. اللي عنده الهدايا يبعث من هنا الهدايا، اللي ما عندوش الهدايا ي partager، يكبس، يدير حاجة، يدعي ربي، كل شيء، كل واحد يدير اللي يقدر عليها. راني خويا وري عينك كيف دايرة اخويا. ولا لا شو كارولين شو؟ اي صفرة ولا لا؟ خبط عينك، خبط عينك. اطلق ضريتني ما تمسهاش. خبط عينك، وهذه صغير. ولا الاخرى؟ كتلتني ضريتني. لا الاخرى. هذه normal، حنا كاع رانا طامعين في هذه. باقي لي غير هذه وحده اخي من مكاش. ان شاء الله ان شاء الله. لا والله صغيرة راحت صايب. راهي تطرطق والله، الله تطرطق يا خوتي اكثر من 6 مرات في النهار. رانا في ال 1000، رانا في ال 1080 90. الله يبارك، بالك نجيبو ان شاء الله 1500 ولا على ربي ان شاء الله. غير دعوة الخير، غير دعوة الخير، غير اللي قدرتوا عليه خاوتي، الله يحفظكم. امين ان شاء الله يا ربي، امين ان شاء الله. خاوتي الناس بزاف راهم يسقسوا على ال CCP، يديروا abonner عند بلال ويدخلوا لل compte، راه داير فيديو على ال CCP تاعو. انا راهم يكتبوا لي بصح ما عرفتش كيفاش ن épingler ال CCP تاع بلال، دخلوا في ال compte تاعو، راه داير فيديو. خاوتي راني داير فيديو في ال compte، numéro CCP واسمي ولقبي وين نسكن و numéro téléphone، راني داير كاع صوالحي في التيك توك خاوتي. voilà، واللي يبغي يروح عنده للدار يزور ويعيط له في التليفون ويروح عنده فين يشوفو هكذا. خاوتي مرحبا بكم كاع، باب مفتوح. وحده يسلك 80 اورو قالت لك داير يا ربي ولدي يطلق له لسانه. ان شاء الله. ان شاء الله الله يطلق السراحه ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي يطلق السراحه ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله يا لسانه، قالت لك لسانه وقيلا يسوي ولدها صغير ما يهدرش. إيه، الله يشافيه، الله يشافيه ان شاء الله. الله يجعل اللي يولي يهدر، والله يجعل لسانه يتسرح، وان شاء الله يكون ان شاء الله يكون كيما لسان بين الاسنان. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. اللهم امين يا رب. الله يشافيه ان شاء الله. مقيم اجنبية في اوروبا. سلولك الله يبارك تبغى معك. والله لا والله لا فرحونا، والله لا فرحونا vraiment خلعونا. والله لا بكيت من الفرحة بكيت. الحمد لله، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. اهبط والله لا حتى هبط ال live كاع ولا في 90 واحد، وشوف دروك شحال راهم، الله يبارك. والله العظيم انا حشمت، انا مسي انا بغيت نطلع بلال وحشمت من ذاك انيس، حشمت منه باه نقول له هبط درك، نقول له روح برك، ومن بعد كرهت قلت له روح direct، قلت له بغيت نطلعوا بلال. كرهنا الوقت. حمزة حمزة. انت ماشي كي تشوف واحد في الجنازة يقعد حدك. هي بلال هي هاك وهاك وفيها وضحك هذا، وكانت كاين هي فراه دواء بلال. وبلال مسكين على بالك كارولين، بلال مسكين tellement طاح له السكر بزاف، زاد تشالو خلوه مسكين، والله لا زاد تشالو خلوه، راهي حاجة صعيبة فاني الخلوة، والله ما راهي سهلة. سهلة ذيك واحد. والله ان شاء الله يا ربي هذيك مع ال traitement كون يبدا يشوف ويدير ال traitement تاعو مليحة، يبدا يدير لي بلا روحو. شوف واحد يفكر حمزة، والله يا حمزة من ذاك كي تولي تعاير لي ما وهي ما تعرفش تقرا، لا هي لا بويا تولي تقول لي الشرطة راهي هاك، الشرطة راهي هاك، والبراثان ما تعرفش تقرا، والله الله ندير على الزهر. والله امني بربي حمزة شفت ستيل ورش ستيل ورش. الله يسلمك نبيل. شو حمزة كي نبغي ما تشد لي العبر تاع البرا شدير، طلع كيما هكا كاع، طلع هذا يطلع جيب واحد الخيط عبر عليه. قلت لك طلع كاع تجيب لي الاخرى. الله يحفظك، امين خويا، الله يحفظك. واحدة ثاني زاد ارسلك ثاني دروك. ربي يخلص ان شاء الله، ربي يخلص. حمزة شوف ما كيما انا عرفت البرا تاعي طلعها كاع كيما هكا، ودير واحد الخيط، تعبر واحد الخيط هكايا. محمد الله يحفظك، سوريا الله يحفظك. هذا واحد هذا اللي بلوس تاعي. شحال راهم واصلين قدير؟ علاش ندخل نقول لكم شحال واصلين؟ تجري شوية في كلش تفرغ الله مشرف. ادي لي معاش عقلية ان شاء الله خويا عبده، ان شاء الله صدوقي، ان شاء الله خويا، ان شاء الله. معليش بغرضك خويا. كارولين نبغيك منى. شحال واصلين؟ انا نسقسي فيه باش نشوفوا شحال نحمسوا شوية. 1200. البنات 1200. 1200 نقدروا نقفلوها 2000. راه 1400 واحد يتفرج عندي. ما على باليش. شوف انا والله jamais طلبت شي راني في 5 سنين في ال social media، ولا مرة درت live كيما هكا، ولا مرة طلبت منهم حاجة كيما هكا، ولا مرة. اول مرة في حياتي نقول لهم يلا نوصلوها 2000. jamais طلبت les j'aime، jamais طلبت كومونتيرات، jamais طلبت partage. راكم الناس اللي راهي تتفرج فيا راهم عارفيني كي دايرة، ندخل ال social media ونخرج. بصح في هذه الشيء اللي ما درتهاش معكم في 5 سنين راني حبيتكم توصلوها 2000. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. jamais طلبت منكم حاجة، jamais. فاطمة الله يحفظك فاطمة، والله jamais طلبت منكم حاجة. الله يحفظك فاطمة، الله يجعل الصدقة مقبولة. محمد عطابي، هذا ثاني محمد عطابي مساعي يرسل لك. فاطمة رسلت لك، الله يقدرك خويا، الله يعطيك ما تمنى ان شاء الله صدقه. راني معكم في 5 سنين قسما بالله العظيم. قابلوني بكاش فيديو، ولا قابلوني بكاش story، ولا قابلوني بكاش post، قلت لكم ادخلوا جمجموا، ولا قلت لكم ادخلوا حطوا les commentaires، ولا سميه ابو عزه الله يحفظك، ابو معزة. ولا مرة درت live وقلت لكم ادعموني، ولا مرة درت حاجة وقلت لكم جيبوا لي ودوا لي، ولا مرة نهضر على produit، نهضر على vlog. السلام عليكم. بصح في هذه البنات بيا انا بدا انا هذا الشيء تاع الباي بال. زليخة بيا انا بدا هذا التجمع تاع الباي بال البنات، ما تحسوش، وصلوها غير 2000 وحبسوا البنات. هذا ماني طالب منكم، ماني طالب منكم حتى حاجة، في ميزان حسناتكم ان شاء الله. تلقاوها قدامكم ان شاء الله يا ربي. ماناش الوقت اللي رانا نلقاوها قدامنا. دروك راكي ديري حاجة اليوم تخرج فيك غدوه، ديري حاجة زينة اليوم تلقايها غدوه، ديري حاجة زينة، ديري شينه اليوم تلقايها غدوه. ما تحشونيش البنات، قفلوها غير 2000، غير 2000 ما فوق ما تحت، قفلوها غير 2000. راهم واصلين 1200 دروك، ما على باليش على الباقي ل 2000. 800 مرة واحدة في حياتي أطلب منكم هذا الأمر. صبر مرة واحدة، ما تحشمونيش البنات. أنا بالي تقدروا لها يا خوتي، فرحوني الله يفرحكم إن شاء الله. والله خديروا ذاك يقولنا شحال مبلغ، خديروا رانا قارعوا له كيما ذوك رجال الأهل اللي يقولوا العيد غدو ولا ما غاد. انا قلت لك باللي واحد يقعد حدك في الجنازة، الجنازة تولي قاضح. قلت خاطر قلنا لا غدوه ولا ما غدا كيتي. المرة بلا كي تقدروا راح على هواه. لا وجا غنديروا راه كيما الوالي دروك. ربي شافيك. رانا 1400. الله يبارك البنات، ما بقاش بزاف، بقات غير 600. يا خالتي العزاز، اي اني عارف بلي تقدروا لها. الله يجعل صدقه جارية، ناس الغربة قاعدين، الله يحفظكم والله يثبتكم والله يقدركم ان شاء الله. الله يجعل صعوباتكم وتجيبوا والديكم. يا خالتي فرحتوني، الله يفرحكم ان شاء الله يا ربي. تمام ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. يعني 1400 خويا، عباكم رانا 1400، رانا غير من 10 20 15 10 20 15 10. والله الصدقة راكم تعطوا فيها في بلاصتها، ماشي منا ولا فيها شك ولا في بلاصتها 200%. ما قالوا يعني المجاجي راكم ديروا في البنكه تاع ربي، ماشي في البنكه تاع العبد تاع الدنيا هذه. هذه غير غدوه عند ربي باش جبتوها. قالوا روح النهار الفلاني هاش درتوها هاش درتوها هاش درت، ربي لا يخفى عليه شيء، والحمد لله اللي ربي راه مسخركم ليا. ديزا تدخل في الباي بال تاعك، ديزا تدخل في الباي بال تاعك 46 45 46، دير envoyer، تكتب هذا اللي بارطاجيتو كارولين، هذا الايميل تاعي، ودير la somme وترسل. صح. عندك بطاقة ذهبية؟ عندك؟ عندي. قال لك واحد يرسل بطاقة ذهبية باش نشروك دروك. دير انا ما عندي، دير انا ما عندي في ال commentaire عندي. البطاقة الذهبية carte magnétique، قول له بن عبد اصبر بالك. البطاقة الذهبية تاع البلاد صالحة كاع. شكرا لولا. خوتي اللي بي يرسل، اللي بي partager. يا زيد بعث في الباي بال، زيد بعث في الباي بال خويا، بعث في الباي بال عند الباي بال اللي راه مكتوب عند كارولين، هذاك تبعث فيه من قطر. ما بقالناش، بقالنا غير 600 البنات، البنات الاولاد اللي راهم اهل الخير، اهل الخير، باقينا غير 600، ما بقالناش بزاف. يلا نقفلوها الليلة، يلا نقفلوها الليلة. الله يرحم الشهداء. راه الخير جاي للدنيا. كاتب لك CCP تاع السيد. ربي ينورها عليكم ان شاء الله بربي. اي واحد كان سبه، اي واحد كان سبه فيه باش يجمع له هذا المبلغ باش يدير عملية جراحية باش يرجع لها النور في عينيه، ان شاء الله بربي ينورها قدامكم دنيا واخره. ان شاء الله، ان شاء الله بربي ما تطيحوا في اي شيء. قولوا امين. والله CCP راه نكملوا البنات، ما بقاش بزاف، بقى غير 600 اهل الخير. ربي ينورها عليكم الدنيا والاخرة ان شاء الله بربي ما تشوفوا ظلمه من ظلمات الحياة، ولا ظلمه من ظلمات القبر، ولا ظلمه من ظلمات الاخرة. فقط بقى غير 600 البنات، ما بقاش بزاف. 10 اللي جات ماشي شرط، اللي جات نقفلوها الليلة البنات. في الدنيا ميزان حسنتكم. الانسان راه صغير، راه جاي لدينته، كما قال لكم، قال كلمة قبيلة هي اللي السبب اللي بكاتني، قال لكم باغي نشوف غير وجه ميمتي. سمحي كارولين يعني توشاتني، يعني كي قالها لا غالب ما قدرتش نشد دمعتي. الله سمحي لي كارولين. ما تكون الوالدة معك حداك هكايا بصح ماك شايف. انا راني كارولين كيما يقولوا راني حي وميت. ريما بن دحمان، الله يحفظك ريما بن دحمان. انا نقول اسماواتكم، ما انا normal. الله يبارك، صدقه جارية ان شاء الله اختي، صدقه على الوالدين وعليك ان شاء الله، تصرف عليك المصايب. قال لك صدقه pour mes enfants، انيسة وولادها ثاني. والله. يهج. ان شاء الله. قال هذيك الكلمة زعزعني. عباد الناس زينين. والله العظيم. الله يجعل ذلك ما شاء الله وتسيبهم للعافيه. ما بقالناش بزاف، 600 اورو البنات، رانا فتنا النص وفتنا، بقات غير 600 البنات، ما بقاش بزاف. ودير la somme ورسليها في الباي. بقات غير 600 اورو يا اهل الخير، نجمعوها له ونكون ما كاش الصوت، راه كاين الصوت، ونكونوا سبب باش نرجعوا له النور في عينه ان شاء الله يا ربي. ربي ينورها علينا، وربي يورينا كل الخير في اهلنا، يورينا الخير في ذريتنا، يورينا الخير في اولادنا، يورينا في ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله كل ان شاء الله، الله يغنيهم هذا الناس، الله يغنيهم يا ربي. 50 اورو ثاني دروك، سميرة بن قده نشري 50 اورو. ميرسي سميرة، ربي يخليك في ميزان حسناتها. ميرسي صحراوي. الصحراوي بعث عند بلال، بعث لي cadeau عند بلال الصحراوي. خاوتي ما تبعثوش عندي انا. سي بي راه حاطها في صفحتها في فيديو. بعث عند بلال خويا. ندخلوا عندها الصفحة تاعها تلقاوها ال numéro تاع CCP والكارطه الذهبية، انا هذه ما نعرفهاش هي. كاع بارك الله فيكم خاوتي، اي واحد بعث حاجة، اي واحد بعث لي اي حاجة، لا بغى يدعى لي قال لي كلمة زينة، الله يعطيك ما تمنى ان شاء الله، ولا خيرك صحاحيكم، الله يرضى عليكم ربي والنبي ان شاء الله والوالدين. ما فهمتش البطاقة الذهبية. قال لك الصدقة تطفئ غضب الله، والصدقة اللي نجيبوها غدوه عند ربي قدامنا. قال لك ما تحطش البطاقة الذهبية، ما تحطهاش، ما تحطهاش باش غير قال لك سرطوا بها. لا لا ما تحطهاش باش نقعدوا في الموضوع. دوك نسيو نعاونو شو ندخل شوف بالك راهي نسيبوها 1500 ولا. شوفوا شحال وصلت دروك. بارطاجوا ال live البنات، بارطاجوا ال live يا اهل الخير، يمكن تكونوا السبب في كاش واحد يجي يتبرع عنا يقفلها لنا 2000. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا خير. بارطاجوا ال live. يا كاع راهم يبعثوا لك بيلك. الله يحفظكم خاوتي، والله لا حتى رانا ساطر من بعد. عنده 25 مليون و800. شحال راه واصل ولا ما على بالي، داك يجي قادير، وانت على تقولوا قاديرو، سموه قاديرو. ودا خديرو يا اللي كي راني قالتها الصوت. وحده اسمها حياة رسلت 100 اورو، وحده اسمها هواريه ثاني رسلت 20 اورو، راك في 1600. البنات ما بقاش بزاف، شحال بقات 400. 400 400 البنات، بقات غير 400 ونقفلوا 2000. 400 ونقفلوا 2000. يلا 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 ما تحشموناش، هذا اول طلب نطلبه منكم. قدروا عليها، بارطاجوا لنا ال live. كل اللي راهم يبعثوا لك بارطاجوا لنا ال live. الله يحفظكم كاع النص. اي حاجة اللي بعد اي حاجة. بيبيشا معليش بغير بيبيشا، الله يحفظك بيبيشا معليش بغير بدل compte. الله يحفظك محمد. ان شاء الله فيها خير، فيها خير ان شاء الله. الله يسلمك ان شاء الله، الله يجعل صدقه مقبولة ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. قال لك دعي لي ربي يحفظني. الله الحمد لله يا ربي، الحمد لله اللي سخركم ربي ليا، الحمد لله. على نور ان شاء الله يا رب. قالت له ما يحطش البطاقة الذهبية يسرقوا بها، ما عرفتش انا شنو هذه البطاقة الذهبية اختي. لا يخرجوا بها تاع بلاد، اللي يخرجوا بها كيما حنا les cartes. هذاك CCP البطاقة الذهبية. les cartes Visa. لا لا carte Visa تاع الجزائر ريه. واه كيما هكذاك. واه عبدو الله يحفظك عبدو، واه دوك يعاودوا لهم النداء. حسام الله يحفظك، حسام الله يحفظك، حسام ربي يحفظك خويا. قالت لك كون خليتيهم يزيدوا عليها غير 2000، ما نكبروش كروشنا، اللي بغى يزيد على الراس ما نطلبوش، ما تكثر على الملوك شي ملوك، اللي راه باغي يزيد من عنده. حنا ثاني ما كبرناش كروشنا الحمد لله يا ربي، 2000 فيها البركة، واللي بغى يزيد مرحبا به. واه كل يوم شوية وغدوه فاني شوية ومغاد شوية، كيما في ذاك الشاك. 00 1996 06 50 بعد 33. أو عند بلال في ال compte تاعي. كات منطيق مانتيك. magnétique magnétique. magnétique خمس بلال عيد ثاني. carte antique. شي هذه magnétique؟ magnétique مصنوعة من بلاستيك. كاين اللي يجوا الاخرين يجوا بالذهبية. خوتي هو راه محتاج قريب 7000. ذهبية مصنوعة بالذهب و magnétique مصنوعة من بلاستيك. 7000 اورو اللي نقلعوا منها نقلعوا منها كارت 2000 اورو. فيزا. راكم تسمعوا فيا؟ هذا هو. يا ما واه، تسمعش كارت عند فيزا، نسمع واه. عنده. صح حبيبتي ام سامية صح. راهم يقولوا لي خديرو، راهم يقولوا لي قول كارولين تعاود تشرح لنا طريقه البحث. ودروك رانا ملايمينو 2000 اورو، دروك باقي لكم 5000 اورو. الله يبارك على خالتي، oui جبناها، oui الله يحفظكم. شفنا 2000 اورو. لا زعما رانا un peu à peu près à peu près. شحال باقي؟ شحال باقي؟ à peu près هذا 300 ولا à peu près رانا نهضروا زعما. حتى فرح بلال ما تخسرولوش الفرحة تاعو، ما حتى فرح تخسروش شوف الفرحة. خديرو يهدر بومبي، خديرو قاعد ما تحتاجش خديرو سكت علينا حتى كي تلحق وقول لنا، قول كارولين تعاود لنا طريقه الشرح. الناس ما يعرفوش يبحثوا. يلا ربي يسهل لك والله. تدخلوا compte PayPal، كي تدخلوا compte PayPal هذا هو ال compte تاعكم. ما نوريكمش ال compte تاعي هنايا تحت تلقاي هذو زوج العلامات الصفرين، تكليكي على ارسال send. كي تكليكي على send، ها راني انا كليكيت على send، يخرجوا لك هنايا ايميل تعمريه الفوق، تعمري هذا الايميل. ولا يا خويا اللي راك تتفرج فينا تعمر هذا الايميل. كي تعمر هذا الايميل مثلا نعاود نكليكي على الايميل تاع قاديرو، راني كليكيت على الايميل تاع قاديرو. فاطمة الله يحفظك فاطمة. ميرسي فاطمة ميرسي. بسم الله الرحمن الرحيم. استاذ ما فهمتش، معليش تعاودي لي. يقول فاطمة خيره بخت. محمد تبعوني انا كنت نصور الشاك هنايا. يتسنيال الله يتسنيال لك. خمسة. ونعاود نشعل التليفون. قول للاستاذه ما فهمتش، معليش تعاود لنا. ايه ما قطعناها في الهدرة ما كملتش. راني عاود طفيت وشعلت التليفون تاعي، مسكين تليفوني شوف شو صرا له، هرسته. انا عندي les manières les nerfs les nerfs ماشي les manières les nerfs هذوك. استاذ والله ما كان بولون. بصح والله الا جاتنا احوال جوية وصالح وقال تاع هنا ستسقط الامطار هنايا خلاص كاوسمنو كاوسمنو. والله لا تربح، والله لا تربح، والله لا مرافق مرافق. لا هنا سنكمل ال 400 اورو. voilà تسموك براي، انت اسمك براي بيري بيري براي براي اللقب تاعي. براي اللقب تاعك. شو اسمه؟ براي. نروح نكتب لك اللقب تاعك الجديد هذاك. نروح نكتب لك. المهم نشرح لكم جديد. تدخلوا ال compte PayPal تاعكم، كي تدخلوا ال compte PayPal تاعكم غادي تلقاو زوج علامات صفرين هنايا، غادي تلقاو هذو زوج العلامات الصفرين، تكليكو على ارسال. كي تكليكو على ارسال غادي يجيكم هذا، يجيكم هذه البلاصة وين تعمري ايميل هنا الفوق، تقدري تكتبي الاسم، numéro تاع التليفون ولا الايميل. انت تدخلي تكتبي هذا الايميل، كي تكتبي هذا الايميل نعاود انا نكليكي على قاديرو، تخرج لك هذه الصفحة شحال تعمري دراهم، شحال تبغي تعمري. حنا نقولوا نعمرو نديرو حنايا هكا 8 8 8، تكتبي next. كي تكتبي next تجيك الصفحة تاع الارسال، تكليكي ارسال كيما هاك، تكليكي هذه الزرقاء يروحوا الدراهم. حاجة سهلة، حاجة سهلة. واللي عنده les manières فين يدخل؟ واللي عنده شكرا استاذه، شكرا جزيلا. اللي عنده les manières ما يدخلش. يلا خاوتي يلا، هاي كارولين ان شاء الله تكونوا فهمتوا الدرس. شعر غدوه العطلة، غدوه ما ترجعوش. راني نقارع للمبلغ اكثر من ورقة تطلاقي. قلبي لا عنده carte magnétique عنده. غدوه طلعوا روفيا تعاون، هذاك غدوه نحكي مع روفيا نقولها لا دير ال live تطلعه. ان شاء الله ان شاء الله. قال لك انت على ما تبعتيش، الحمد لله انا هي اللي فتحت لنا والله هي اللي فتحت الباب والله. هاي كارولين الاختي العزيزة، تقدري تفهميهم بالفرنسي؟ كاين هنا ما يشوفوا معنا ما يفهموش العربية، تقدري تفهميهم كيفاش يبحثوا بالفرنسي؟ Oui, tu ramasser ton téléphone et tu ouvrir le app de PayPal. Que tu ouvrir le app de PayPal, tu نجيب ورقة نخزن هنايا. Tu cliquer pour jaune envoyer. Tu remets espace comme ça que tu écris un email. C'est ça l'email. Que tu écris le email par exemple comme ça. Et tu écris le numéro comme tu envoyais. 100 euros, Merci. 250 euros, 298 euros. Et tu tapoti pour next comme ça. Et tu envoyais de l'argent. Merci, merci, très gentil, merci. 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 مال البق سموها البونياز، البقة اللي شفتو حتى ولا ساكن عندكم ياك. الله يكرمك. او نتوما كيفاش البق سموتوه بقة؟ على بها ما جاتش تزيد، كي تجي تشوف اسمها بقة تهج، سميتوها بويناز وبغيتو يستركبكم في فرنسا. J'espère تكونوا فهمتوا les amis تاع فرنسا، j'espère تكونوا فهمتوا. Envoyer. C'est de Marseille. Voilà. C'est pas de Paris, elle a la région Paris, c'est le Marseille. Voilà, la côté de Marseille, à côté de Marseille. À côté de Marseille, mon français. Voilà. طب طب طا طا. الله يسلمك ان شاء الله يا ربي، قادر وراح ما خديروا ما بانش انا خير ضرب لنا السوارده. راهو ما رجعش. الدار يروح ويجي. Tell him in English كارو. زعما شكون اللي معانا ماهوش فاهم l'anglais، اللي ماهوش فاهم الفرنسيس والعربية، زعما كاش قاوريه راهي قاعدة تفرج فيا ب l'anglais ودي خدينا. bad bug هو البق، سموها ال punaise de lit في فرنسا. كارولين واه حمزة ثاني استاذ مستخلف في اللغة الفرنسية. C'est normal mon frère. قدوة قدوة واه قدوة c'est français oui قدوة قدوة que tu fais. Demain, إن شاء الله, à bonne heure, de ramène l'argent pour les Algériens, envoyer n'importe qui, 5 euros, 20 euros, 10 euros, comme tu veux. جماعة اللي راهم معاه هنايا ودومونداو ال numéro تاع، اسمح لي حمزة قطعت لك كلام. اهدر خويا اهدر تفضل. دومونداو ال numéro ذاك تاع الشاك باه يبعثوا له من التليفون بريدي موب، دوك نطلعوه عندي في ال compte وكاع تسيبوه عندي. Voilà. وهذاك ال numéro اللي تقدروا تبعثوا به من بريدي موب، فهمت؟ Voilà. كارولين خديرو إليو. خديرو إليو. إليو شاهي الزيت، الزيت إليو مالها الزيت إليو راه ناقص عندكم. وين راه؟ أو جا. أو جا. أنا عارفها. والله ما قاديرو. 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 ذاك يجي، ذاك يبعث لك بالك. لا يجي خطير. لا وخفكم. لا والله لا، مش من نوعية تاع الناس. كون غير يرجع باش يعاود يكبر لنا التصويره تاع البايبر راه جا. لا يجي c'est normal يجي. راه جا. قاديرو absent. اودي كريساوني، اودي ماشي كريساوني دروك. لا ما كريساك انت وحدك في خيمتك. هادي كريساوني دروك، كريساوني ماشي كريساوني دروك. راه عندنا 1600. ما تحركتش. اهدر بالعربية. 1610. 1610. باقي 690. بومعزه، بومعزه، si قال لك ادعي لي لولادي ربي يشافيهم. بومعزه وصلني، si وصلني بومعزه. ان شاء الله، ان شاء الله. الله يشافيهم ان شاء الله، والطهور ان شاء الله يا ربي، والله يحفظهم لك والله يجعلك كبروا وتصيبهم. jamais يدخلوه كيما هكا، mais دخلتو la somme هادي بلوكاوهولي، تعاود رجعتو بالتليفون، ديرو في التليفون تاع parce que jamais دخلتو هادي les sommes يدخلوه. هي قالت لي pour la sécurité تاع le compte تاعك، قالت لي on vous a déconnecté، تعاود كونيكتيتو وعاود لاخرتو زعما حالو بالتليفون بالايميل، زعما ما كانش حاجة. jamais دخلتك هذه la somme. انت ما جلست compte تاعي دخلني بصح في ال PayPal خاطر في ال compte تدخل صح. لا compte تدخل ما تخافيش، مولا خيمة كبيرة. الخلا PayPal دخلني فيه غير الورده تاع حمزة، ديك الورده تاعو زوج ندخلها في ال PayPal. والله فرحتوني، الله يفرحكم، الله يحفظكم ان شاء الله. امين يا ربي. حمزة كارولي قادير اللي في les commentaires، اي واحد بعد تعني باي حاجة وارسل لي اي حاجة، الله يجعل صدقه مقبولة، وان شاء الله ربي يخليكم اصحابكم، والله يرضى عليكم والديكم ان شاء الله، اللي ميتين الله يرحمهم واللي حيين الله يشدهم فيه ان شاء الله. معليش ما هي غير 3 تاع الصباح، كاع الناس كاين اللي يرقدوا، كاين اللي ما غدوه على البكري باني وكملوا. كاين اللي بيصوف IBAN ثاني، هي المبلغ ذاك الحق بتاع ال IBAN بتاع les cadeaux بتاع ال CCP بتاع هذيك الدنيا راهي لحقت. هيا يا بنات اوروبا كملوها، اي هيا اهل الخير تاع اوروبا كملوها، خلونا نشوفوا يا قد فرحان. والله شحال بقات؟ 500 اورو نقولوا 500، لا شحال بقات؟ 500. شحال باقي تسنى بلال؟ كيفاه؟ 390 باقي تسنى 390. يلا انا خلصوا دينا ونروحوا نرقدوا. يلا ما بقاش 490، قال لك 390، لا 390 ما بقى. اي 390 بقات، راكم شادين عليها. كملوها يا اهل الخير وروحوا ترقدوا ان شاء الله، يا ربي يفتح عليكم ان شاء الله بربي بيبان الخير. ومع هذا البشر هذه 1000 اورو ديك خطاتي سكرت كي كان على ديدان وحولها كاع ورد العبي. هذه صح دارها خطايفه تمشي لا يمنا لابراهيم زكوت، بغا يعاود الدار تاع عمو، درها رخام ودرها زداج وكاع دارها. قلنا عاوني العمي، قلنا بين العمي بين ندير له الرخام في الكوزينة. قال لك فاصل بيديرها كاع الرخام. قال لي l'entourage، قال لي l'entourage من برا بيديروا له بالرخام. منى راني صدق bisou، ماني صدق في ال bisou نتاعي منى، راني صدق حطيتك الساعة numéro التليفون تاعي بلا ما يتحلبوا، حطيتك numéro التليفون تاعي منى، لو كان ديتيه تما حطيته لك، قلت زعما ما غاديش تحلبوا، حطيته لك تي ما شتيش. يا اهل الخير كملوها، خلونا نروحوا نرقدوا يا اهل الخير، والله ما نروح نرقد حتى تكمل ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. ما بقاش بزاف، الله يستر. 390 يا البنات ما بقاش بزاف يا اهل الخير، ما بقاش بزاف، سواء كنت راجل ولا بنت تتفرج ما بقاش بزاف. ان شاء الله بربي الله يجعلها قدامك كما يقولون الزمان خضراء ومورك خضراء، ان شاء الله بربي عمرك ولا تشوف الاذى ولا الاذية في حياتك. ما بقاش بزاف، 390 ان شاء الله يا ربي، اللهم امين. بدينا الرقصة تاعك بدي تباني ما كاينش اليوم. مدابز مع ذبانه والله، راهي هايجه الدبانه اللي ما هايجه قسما بالله. شفت ال PayPal تاعك عامر راهي غير ضربك. ربي يحفظك. ايوب اخويا ايوب، والله شوف ايوب، حنايا زعما حنا ان شاء الله لا كنا نطيقو نديرو مبادرات من مور بيه، حنا ماذا بينا نديرو مبادرات. بابو مدين مرحبا بك خويا عزيز، الطريق رانا نعاونو فيه، اما مبادرات من هكا والله ما الله اعلم، الله اعلم. اللي يقولوا IBAN donne-le. فاطمة بالصالح وصلت لك 390 اورو. 390 هاي كملت. فاطمة بن صالح، فاطمة بن صالح. لا لا يا ربي، لا حول. الحمد لله يا ربي، الحمد لله، ربي يخلصك فاطمه. نتمنى ان شاء الله، الله يجعل صدقه الحمد لله. مقبوله، يشد لك شوية بالله كاينين 390 الحمد لله. سدينهم. قالت لك دعي لي، دعي لي شيختي، قالت لك دعي لي شيختي ربي يرحمها، قالت لك شيختي ربي يرحمها، دعي لها بالرحمه. الله يرحمها، الله يثبتها ان شاء الله، الله يجعل يكون قبرها رضوى من رضوان الجنة يا رب، الله يشارك ان شاء الله راهي في الجنه. كل كارولين يشد راسها حمزة تكروشه صدق. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله، والله بارك الله فيك. اودي عندنا شعب عظيم، اودي هتلر كي قال لهم يكون عندي شعب كيما الجزائر نحتل العالم، ماهوش غلط. برافو عليك والله، برافو عليكم. حمزة خويا اللي ما عاش بعقلية تاع تجيري تجيري من التحيات له. والله الحمد لله، الحمد لله يا ربي. لحقنا الله يبارك فاطمة والله. لحقنا 2000، كل يوم شويه، كل يوم 2000، كل يوم 2000، نديروا معاها سيمانه. ودي ما با 5 ايام ولا كل يوم 2000، كل يوم 1000، كل يوم ان شاء الله يا ربي. والله كاع ربي يجازيهم كاع اللي بارطاجيتو، اللي دعيتو، اللي كاع اللي عطيتو الدراهم، اللي فرحتو معانا، اللي كاع ربي يخلصكم، وربي هو اللي راه يماركي في كل شيء. الله يستركم خاوتي، والله يحفظكم. تحية الجزائر والله، الله. مش هذا الامر. الحمد لله. جماعة عليكم تسقسوني على بلال اللي عنده بريدي مو، من بعد نخدم لكم فيديو فيه ذاك ال numéro تاع بريدي مو ونطلعوا لكم دروك في الليل بقى اي واحد يقدر يفيرسيلو من التليفون. Merci beaucoup. J'espère qu'il n'y aura pas de punaise, hein. Merci beaucoup, mais vraiment, merci énormément, والله. يا كارول ما تبكيش جي اختي، ما تبكيش، هذو ما ناس الجزائر. والله هي فتحت لنا الباب، والله لا فتحت لنا الباب هي بالبايبال، سبحان الله. الباب وورجتهم وجبناها، والله الله يبارك. شكرا شكرا لك فاطمه، ان شاء الله بربي كلمة صافي. ان شاء الله. ان شاء الله ربي ما تغبني طول حياتك يا فاطمه، ربي يجعلها في ميزان حسناتك، وان شاء الله ربي عجوزتك تكون من جوار الصديقين والصحابة ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. ان شاء الله بربي هذه الصدقة هي اللي تفتح لك الباب. والله سمحي لك عزيزه، والله انا بكيتيني بكون والله نورم. ربي يخليكم، ربي يحفظكم، ان شاء الله بربي دير العملية وتشوف وجه ميمتك. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. شكرا لكم بزاف، ان شاء الله بربي صدقه مقبولة عليكم ان شاء الله يا رب. حمزة اني خايف لا غدوه ذاك يجيبوكم ليموني باش نتزوج، غادي تبعت ال live تاعك ليموني باش نتزوج، صدقه جارية depuis. ان شاء الله، ان شاء الله. ما نتمناو ان شاء الله. بعد عليكم المصايب ان شاء الله. On est vraiment vos on est والله العلي العظيم، si tu auras besoin de quoi que ce soit، والله العظيم n'hésite pas، والله كاع اللي راكم لهنايا والله n'hésitez pas، كاع اللي لا بغات غير بارطاجيتو. ايوب راني نشوف ال commentaire تاعك، ايوب راني نشوف ال commentaire اللي بارطاجيتو، اللي ساهمتو غير بهضره غير بكلمه، كيما يقولك هذه غير البدايه، مازالت ان شاء الله ربي مازالت، كيما يقول هذا وين بدينا في المبادره، مازال له مبلغ ثاني من المال كل يوم كل يوم من هكا 3 ايام ولا مولاه، وان شاء الله بربي نعاود نرجعوا له الناظر تاعه، parce que ما كاش كيما حاجه، ما كاش كيما الناظر في الدنيا. انسان تقري له السمع وما تقري لهش الناظر، الناظر هو انسان. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك الحبيبتين، قال لك الحبيبتين تسمى ما قادر، بصح اي حاجة تروح من الجسم تضر، اي حاجة تروح تضر، بصح العينين وحدهم، والله غير العينين وحدهم يا خاوتي. ثاني كاع اللي ساهمتوا اللي بادرتوا، انا والله ما كنت قاع، انا قلت ربي ربي غادي 300 400، ما كنتش قارع 2000 اورو في 5 دقائق والله العظيم، باش نعرفوا باللي رانا يتفرجوا علينا الناس واعيين. مازال كاين خير، مازال كاين خير، الحمد لله يا ربي. والله مازال كاين خير. لا حمزة خويا قادر وكارولي، الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك لن ينقطع الخير في امتي، وحنا هما الامة المفضلة عند ربي سبحانه، الحمد لله يا ربي. ورانا كاع الحمد لله رانا كاع مسلمين وخاوه، واللي تجي كاع ننضروا مع القلالي، حنا كاع قلالي الزوالي للزوالي رحمه، والحمد لله اللي جيناكم الحمد لله يا ربي على كل حال. الله يحفظكم، والله لا فرحتوني من فرحه، والله لا حتى بكيت خاوتي، الله يجعلكم في الدنيا واخره. غادي نصور لك ال total تاع الدروك. حمزة غدوه يدير الله يقول لكم عاونوني نتزوج. باقي قالت لي دروك. خلي ال PayPal تاع خطير، انا ما ديريش ال PayPal تاع خطير ولا تقعديليش عنده. او PayPal كيف تاعي ندير ندبر واحد نفتح، انا ما نعرفش الصوالح واش. كاع مش كوده، سمعتوني؟ العينين هما الصح والصحة هي الصح. الزواج ولا هاد الصوالح هادو كاع يجوا مور. حمزة خويا. مروان راه باغي يملي واحد ال numéro عليهم باي. 79 99 99 00 19 96 07 50 33. سمحي لي كهربين والله غير سمحي لي اختي عزيزه. الورقة كاين نوري لك الورقة في السينياله ما توريهاش، ودي ما توريهاش السينياله الله يبارك. نعاودو لكم خطره. عاودوا معليش. 00 99 0 1999 باقي 0 79 هي 2000 اورو direct. دقيقة شحال 00 79 99 99 00 بعد يدير numéro تاع. بومدير راه يحول خامي بعد. هذا هو بومدير راه شفتوه صايم صايم صايم. الله يحفظكم خاوتي والله غير فرحتوني كلاني رحت. والله شكرا كاع الجماعة فاطمة كاع الجماعة كاع كل واحد باسمه. والله ما كنت نقارع في هذه الضربة خاوتي، والله غير فرحتوني الله يعطيكم ما تمناو ان شاء الله. والله الله يعجز اللسان عن التعبير. الحمد لله اللي مازال كاين رجال وبنات الفاميليا كيما نتوما، والله يشد لكم كاع اللي مزوج الله يشد له في دريريته، اللي عنده والديه الله يشد له في والديه، واللي بغى اي حاجة ان شاء الله ربي يعطيها له ويقدر له الصوالح. والله يقدركم خاوتي. 45 مليون ولا يسمى شحال باقي دروك ان شاء الله على ربي؟ شحال باقية؟ 45. هادو طايحين شحال من هادو طايحين 45 وال 25 راهي 70 لا 45 راهي 70 70 باقي شحال باقي؟ 80 باقي له 4000 اورو. 4000 300 100. بارك الله فيك رانيا. رانيا بارك الله فيك رانيا. 100 زرو. انا نبغي نبلع ما نبغيش المجروح. رانا قريب ندخلوا في العدد التنازلي، غير ندخلوا في التنازلي صايم. رانا 80 دوك نوليو 70 70 وبعد ندخلوا في التنازلي خلاص تخلص بالخير. 60 50 40 صاي تم بخوف نلايموها له. الله يحفظكم خاوتي، الله يحفظكم. ما عندي ما ندير غير ندعي لكم، يدي راهم فوق راسي خاوتي. الله يحفظكم. والله يدي والله يدي بصر والله يدور مقلش. ال PayPal احسن حاجة، خير من الجولة يدي التيك توك نص، خير ما تطلع عندي والله يدي 30%، خير من كلش. الحمد لله ال PayPal كل شيء على ما مضمون. قادر خويا. خدموا بال PayPal، هذا المبلغ ان شاء الله اللي بقى كاع نخدموا بال PayPal. و les cadeaux هكذا يجوا عندك فين معليش، les cadeaux كي تكون انت في ال live تاعك. والله لا قلشته، والله لا يخلع في روحه. والله خديروا والله غير 3 تاع الصباح باش ما نشدوش فاني هاد الناس معنا نفتحوها. والله كاع الناس انتم اللي جمعت هذا المبلغ، والله يقدركم خاوتي، والله يعطيكم ما تمنوا يا حمزة. ان شاء الله الله يجعل ربي يلاقيكم بالحلال ويثبتنا كاع ويقدرنا ان شاء الله. ان شاء الله كارولي الله يفرحكم. كارولي الله يعطيها راجل اللي سمر المسمار وميديا. simplicité الله يحفظك فاطمة، والله الله يحفظك. والله ان شاء الله كاع ربي يسترهم كاع، والله كاع اللي وقفوا معنا وسهروا معنا ودعوا معنا كاع ربي يخلصكم. نموت عليكم. كارولين غدوه الا بعثنا لك invitation خديروا طلعي معنا. قيساش تحلوا ركب على 12 ولا نديروا ال live، 11 ونص 12 نديروا ال live كالعادة. تاع الصباح تاع الليل. لا تاع الليل كيما اليوم بالحاره اللي درنا retard، اليوم طلعنا بلال retard، غدوه ما نطلعوا حتى واحد معنا، طلعوا غير بلال والديوانه، نطلعوا خديروا. هاي الصحة بلينك خاطر والله نبدلوا غدوه شوية. هيا الله يحفظكم، هيا نموت عليكم، هيا تصبحوا بخير في امان. تسمح لي خالتي والله انكم ما تمنى. هيا ساي السلام عليكم. بلال الله يحفظك خويا، ربي يشافيك ان شاء الله. السلام عليكم. ميرسي ليك اختي، في ميزان الحسنات ان شاء الله. ان شاء الله. السلام عليكم.